بسم الله الرحمن الرحيم يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وكأين من
قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون وما هذه الحياة الدنيا إلا وإن الدار الآخرة لهي الحيوان وإن الدار الآخرة لهي الحيوان وما لو